عوت عوت أمانن ناتان مدحانين تاني عقب بولاتا كاتوا لا تقرارو خلوي قدامي ناتان مدحاني كالاي عوت أمان أتولو مالتي قال عينت بقى ناي عقب ناتان مدحاني ناي عقب قدامي كالاي كا عوت أمان سالسة تروانداو مالتي أول 5 نقاط إلى هذا برافو تات أنا بس بساعة رقيبكم ما برافو ناتانينو على القميص الأحمر نعم أيضا هجي تعاقب بتعامي أزيا كوين ستيجات بهال تاني عقب كورسون ده أبزيا شعو كتريوي هم مالتين هجي تاني عقب ناتان مدهاني سعروالو ماذا إزي ناتان سعروالو كالايكا عوت أمان مالتي نلكم زيهم كلتهم هاديمو مالو مالتي دهراي كافتا دهارو يت جروبوها من يكمت تريوي هم يافيت ملقيتا أتاك جبري مالتي تريوالو متسابقين والدراجين وأيضا زي ناتان مدهاني زنبسا تريوو زلهم شرفيلو سايكل حيزو كم زيهم نايزيهم نايبعال فانارت عينت بشكلة تاعي حيزو عوض أمان كان لكم ناي أندر 23 شامبيون أفريقيا مالتي زي بلبلد بالنبرة تريووز نبركم زي خات تروانداوي اجيت عباي جروبوت مصو مالا مستحوستهم كا عباي رياكشن كوس دي مالتي منيو اتاك جبركا تريوويهم شعو تولدو ناي تتعد ما زورادر دلو مالتي يافيت ملقيتا السوخا تريوويهم مالتي السوخا اجي تماقلو ما يمتاني عقب ناتان سعيروالو او خلو شعو كالاي عوتامان بدهريو اتاك تريوهم مالتي بمولهم زين بروفيشنالات تقدادمتي تيوم تريوهم دلوهم بعالتي ترمايو غلمله ايراخون بعال ترمايو تي ترماي دبحال مشالو بعالو سيما باسمرا خيدو نبره مالتي مسمي ود نبينا مود غانتو افتر دحريت الوت مالي اسو يسعروا برافو ناتاني طعمي قال عينت صوتا اريومنا ناتان لكم ناتان مدهاني ناي سارجا تيم مالتيو يقاوم في الامام ناتان لاعب جيد جدا انضم الى نادي بتعمي قال عينت بقى كتصبح مع صوتا اريومنا ابزا دحرويتو جروبو سبت قرار صالا كلها